الغانمي، رئيس نادي سليمان مصطفى زبيس للتراث التستوري. تشرفوا. ال club نتاعنا هذا. السيد هذا هو تستوري من عائلة جبيس أو زبيس. زبيس. زبيس يعني منطقة اسمها لوبيز في إسبانيا. لوبيز. لوبيز في إسبانيا. تولد في تستور، ومن بعد نقلوا لباجة، ثم مشى لتونس. تعلم، خرج معلم. من بعد المهم أنه من 61 إلى 83 ولا هو مدير المعهد الوطني للتراث. هذه صورته هو تخرج من الساقية. وهذه الصورة تاعو في آخر عمره. سليمان مصطفى زبيس. سليمان مصطفى زبيس. هذه ال coffre-fort، الخزنة اللي هو الخزنة نتاعو. الخزنة مش تاع السيد هذايا، احنا سمينا باسم السيد. أما اليهودي. اليهو. اليهودي. اليهو اليهودي، أيوه. هذه جايبها من مارسيل. coffre هذايا. coffre de مارسيل. شنو هي الخدمة نتاعو؟ بنكاجي، لكن يسلف بال intérêt، يسموه مرابي. مرابي. تجي المرأة ترهن عنده الذهب نتاعها على اساس باش تعمل المنسج. يحفظهم الارض. يجي فلاح يرهن ارضه ولا يرهن داره، كيف كيف تحط له هنا. هذا اضافه وهذه اضافه، معناتها ال coffre-fort. يعني كان عنده coffre-fort هذا يحط فيها الفلوس يا محمد امين. كل كاشة، كاشة، هذه كاشة تسمى. هذه تلقى المثيل لها في كان banque centrale. هذا القرميد التوليدي اللي تشتهر به تستور، جاو به المسلمين اللي جاو، كانوا اللي جاو مسلمين ويهود. مسلمين ويهود جاو. ولو أن موريسكيين. المسلمين أكثر. عن المسلمين أكثر، إيه. مقارنة باليهود. باليهود، إيه. هذا اليدوس. شو اسمه؟ اليدوس هذاك. الباروكة ولا عرفته في الناعورة. حب الناعورة باش يطلع به الماء. باش يملى الماء. أيوه. وهذا فانوس. فانوس. فيه الشمعة ولا الفتيل. هذه كانت وظيفة عند الواحد في الجامعة اسمه الوقاد. هي الإضاءة في الجامعة. الوقاد. الوقاد. الوقاد، أيوه. هذه فرقة الشيخ المالوف التستور في السهرة في البطحة. مشهورة به عبد المالوف. مشهورة بالمالوف. هذا زاوية سيدي نصر القرواشي من برا. عاشي بيسان كنت عديت، وهذا سيدي نصر القرواشي، وهذا سيدي عمار. سيدي نصر القرواشي، سيدي عمار. ولده هي. أولياء سلاح. أيوة. هذايا المدرسة كان مشيتوا انتم في تونس. كيف الأحجار والعاشورية والسليمانية. فهمتوش؟ ما زلت مش مع شوي. أيوة. سيدي إبراهيم الريحي تعرفوش؟ تسموش بيه سيدي إبراهيم. القبة نتاعو في نهج الباشا قبته كيما هذا. ترى الثقافة متسمية باسمه. تاع علاش؟ لأنه مولود هو في التسمية. الناس ما تعرفوش، حتى التسدرية ما يعرفوش. تصوير قالوا بالجبة هذيك وقت اللي مشى للدولة العثمانية، يعني ما غادي على الحيط. هكا تو الناس. باهي، باهي. هذا الزاوية من داخل باش تخدم مسجد وتعليم القرآن. ثم على جناب من الباب يوقف طلبة يحفظ القرآن ويمشي يقرأ في جامع الزيتون. كتاب يعني. كتاب ومدرسة وجامع. باهي. السيد يقول لي الطلبة كيفاش باش يعيشوا. كل عائلة تستورية تتبنى طالب. فطور نصف النهار والعشاء. الحمام بلاش باش يقراو خدمة لطلبة العلم كيما نقولوا، معناتها في سبيل الله. صحيح، كل إعانة. لهجة صفاقسية. لا صفاقسية، صفاقس، صفاقس. وهذا السلاح نتاعهم قبل. ها؟ كرابيلة. أوكي، هذا السيف نتاعهم.